حبابي، اليوم رباب أسعيد حطات واحد la vidéo كتشارك فيه مع les fans ديالها انها خدات اول طوموبيل ليلها. ما شاء الله تبارك الله، كنتمنى ليها المزيد من التالق في حياتها يا ربي. راني فايت لي درت عليها فيديو وقلت باللي رباب واحد البنت اللي هادئه، ما عندهاش مع الصداع، ما عندهاش مع المشاكل، وزيد عليها كتربطها واحد العلاقة مع خوتها والام ديالها اللي قوية بزاف. انا بعدا فاش كنشوف هكا بنيته ولا وليد مهليين فمهم ولا والديهم ولا خوتهم بصفة عامه، كنعرفهم غادي يمشيو بعيد وغادي يوصلوا في حياتهم. ورباب بدات شحال هادي في السوشيال ميديا من ال zéro. كانت قالت باللي ارتكبت بزاف ديال الاخطاء في البدايات ديالها، ولكن كتبغي ما امكان ما تبقاش ديرهم وتطور من راسها. وحتى المحتوى ديالها نقي، ماشي شي محتوى ان البنات الصغار ما يقدوش يشوفوه. بالعكس، هي كتسول اسئلة دينية في les stories انستغرام ديالها، كتقول البنات خاصكم تصليو، صغار او لا كبار، وكتعطي بزاف ديال النصائح بحكم انها دازت من بزاف ديال التجارب في حياتها. وهادشي اللي كاين احبابي. ما تنساوش طاغيو رباب وقولوا ليها مبروك في les commentaires، وديروا حركة ال explore باش يبقاو يوصلكم الفيديوهات. بسلامه عليكم.